عليكم ورحمة الله وبركاته. وانت رجعت لكم جديد. الكل يعرف هاي اللعبة، مو الكل قصدي يعرف هاي اللعبة. زين، اذا تريدون تسووها مهكرة وتريدون تلعبون الشرطي مشترين كل شي، الحركات كليتهن. دقيقة لنص الصوت. باعوا النجمات 142. باع الفلوس شقد؟ لا نهائية الفلوس. فهسه راح اراويكم شلون. دقيقة، هسه راح اراويكم هذه. هاي الشرطي. راح اراويكم شلون. ثانية. طلعون تروحون شو اسمه هذا برنامج فك الضغط. انتو نقلوا اسمه لان ما اعرف اسمه. اي ذكرت اسمه، زارشيفر. هذا راح تحملون هذا الراب، هذا تنسخوه، تروحون لذاكرة الجهاز اندرويد data، تنزلون للعبة. وين اللعبة؟ لا خلصت. هاي اللعبة تطبون على هاي، وتدوسوها، تدوسون براها استبدال، بس اني مسويها. انتو تدوسون لازم هاي، سووها صح وتدوسون استبدال، بس لان اني حاطها فراح الغي. فهسه راح تشتغل عندكم. وباي باي. الرابط، اذا تريدون تحملون هاي الرابط، لو بأول تعليق، لو، شوف ما اتذكر اسمها ثانية، بالوصف. اي بالوصف، والله ما اعرف اسمها، جابنا على اليوتيوب اني. باي باي.